ادي بقى انت هسألك ب10 قول لي كده يا احمد شوف انت ب5 و3 طب ما شوف رجلي هي تفردني وياها فدي كده يا شداه يا احمد لا نزلك شويه عشان ما تغلطيش تعالى اتحرك هنا ب10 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 ايه ثلاث حتت ب10 ده كله فرع عنده ام عبد الله الحته ب5 و3 ب10 الحته ب10 الحته ب5 و3 ب10 افرد البناطيل الصغيره الشتو دي كده وفي اطفال الشتو هات البناطيل هات البناطيل بنطلون بكام 3 ب10 حته ب5 3 ب10 ده كله فين عند ام عبد الله ام عبد الله جايبه حاجات حلوه النهارده يا ولاد يعني شايفين الحاجات دي ما شاء الله بناطيل كبيره اهي اهي حلوه واللي وراك ايه زيها هنا الحته ب10 اهي حته ب10 حلوه فريدي كده لا كلها نزلك شويه بلوزات صيفي حلوه والحته ب10 حلوه بادي شتوي اهو ب10 حته ب10 ده كله فين ودي بلوزه حته ب10 ده كله فين عند ام عبد الله حته ب10 حلوه قوي دي ده كمان حلو هنا بكام يا كوتش هنا ب5 ده ب10 بنطلون انتوا شايفين في عندها حاجات كده واديها متر الستار ب10 شايفين الشيفون ده دي في عندهم حاجات حلوه قوي النهارده حلوه قوي ده هدي الستار ب15 جنيه طب ما انا صورت اللي الناحيه الثانيه مش تبعك يلا كله تبعك طيب كله تبعك دي اشكال جديده حلوه قوي ده حلوه قوي اللون ده جميل قوي اللون ده اللون اللبني ده كشمير حلو قوي الكشمير ده بكام الستان اللي بيلمع ده؟ ها؟ الستان ده بكام؟ ده 35 متر ب35 بيلمع الستان ده ب35 جنيه خش على بتاع على ساتر البوكسر ده ايه ده؟ بطانه البطانه دي بكام؟ 25 ام عبد الله بكام المتر ده عبد الله بكام ده يا عبد الله 7.5 بكام من 10 ده ب10 ده بكام المتر ده يا عبد الله بصي على السوق ده ب20 حلو قوي ده متر بكام يا عبد الله ده متر بكام بس احسن حاجه عند الصعيد 60 حضرتك 60 60 و30 بكام ده يا عبد الله عبد الله بكام والله عبد الله والله ده ب 20 جنيه المتر عندك الاب حلو قوي جايبه شويه جبارات حلوه قوي النهارده خدي حضرتك خدي حضرتك شوفي الجبار ده ده ب 20 لما تقفل طلعي لي كده شويه ازيك يا احمد ب 20 بكام ده؟ بكام ده؟ انت عايزه حته بني كده عندك تاخدي حته سودا؟ بكام؟ البنكي ده لا الطرحه اهي ده غالي معاكي دي بكام يا عبد الله؟ ما عنديش ادراع ده رجل بكام؟ دي كام الحته اللي الزون ب5 ايه؟ حته ب10 حته ب20 ده ايه في زون؟ في زون عندك ايه تاني؟ وعندي هلا بل انت شو صورتيش ده؟ ده جديد ده جديد بكام؟ ده ب10 امال ده مش طرح يعني؟ حلو قوي ده ب10 طرح وفي زون هاتي غيره هاتي غيره 10 وده ب10 وده كمان ب10 حلو قوي ده كمان ده ب10 بصي البمبه ده اسمها حاجات دي ده ب15 ده ب15 حلو ده ب15 وده ب20 ده ب20 امال ايه الستان اللي وراك ورينا الستان ده كده ده كروش فستان كده دول تربيسه الاثنين ب5 بكام ده كروش فستان اهو يا الله جميل في واحد اهو هو بيفرش الفستان بكام الواحد 41 41 حلو قوي هو الستان كلوشه بكام ده كلوش هات اللبن بتاعه كده 41 نعم اللبن بتاعه اللون باللبن بتاعه ده حلوة قوي اللبن دي جميل ما شاء الله عندك حاجات حلوة قوي امال المشجر اللي فوق ده عبدو كلمني نعم ها لا خد اتنين تاني ده وسط زوم سوري هنا ب10 ب10 سوري بكام؟ هنا ب10 والموج اللي جنبه ده ايه؟ ده والبامبا
اللي وراه كده 40. دي كلها كده 150. حتى 150 بتاع دي بتاع. امال ايه المشجر ده؟ ده ده كيس مخده. كيس مخده حته ب 10 في الزون اهيت الحته ب 10. حلوه. عندك ايه تاني؟ عندك حاجه تاني؟ في حاجات بقى تانيه هناك هيصورها. كل اللي فوق على العرض ده ب 35. ده كله فين؟ عند ام عبد الله. يعني شايفين الحاجات دي كده اهي ما شاء الله جايبه حاجات حلوه النهارده. الكبي ده بكام يا عبد الله؟ يا دي محمد يا عبد الله. عبد الله يا عبد الله الكبي بكام؟ ها؟ الكبي بكام؟ الكبي ب 20. ده كب فستان. الكب ده ب 20 جنيه. ده فستان اهو ده مستوري ب 60 وفي 70. حلو ما شاء الله جايبه حاجات حلوه قوي النهارده. كام جابوا عبد الله؟ بكام؟ انا عارف. ايه؟ انا عارف حاجات اول مره اشوفها. والله؟ يعني احنا بنطلع التايهه؟ الحاجات دي مش عارفها. طب بتقول لي بكام؟ ب 20؟ ب 20 وبعرض عرضين، عرضين ب 20 وعرض واحد ب 10. حلو قوي. الابيض والجنزيري لون احمر. امال الجومي بكام؟ الجومي ب 15. الاستك العريض ده بكام؟ 3 ب 10. 3 ب 10؟ طلع لي كده واحده. 3 ب 10؟ حلو قوي ال 3 ب 10 ده. والسوسه دي بكام؟ 5 وبجنيه. 5؟ 5 وفي بجنيه. وفي بجنيه. دي بجنيه؟ في اطول من كده. ايوه ما اطول. ودي بخمسه؟ عندك حاجات حلوه النهارده. كاساتك 3 ب 10. في الثلاثة اه ال 3 ب 10 رفيع. ايوه. ما بتجيبش حاجات اللي هي بتتلزق على السويت شيرت كده؟ ما جبتهاش لسه. ده بخمسة. اللي هي زي دي كده ممكن تقريبا. دي اساتك. ده كلها اساتك؟ اه 3 ب 10. اه بجنيه الواحد. وده تقول لي الاحمر ده ب 10؟ اه. حلو ده. شايفين ده بكام يا عبد الله؟ 50؟ ده 50 المتر بتاعه ب 50. حلو قوي كمان ده. شايفين اللون ده؟ ده ب 50. ده حلو. ده ب 50. جايبه حاجات حلوه بصراحه. ده ب 35. قطي الذهبي ده. ده بكام ده يا عبد الله؟ عبد الله بكام؟ حلو قوي. الذهبي ده ب 35. تجيبي له حاجه ذهبي من تحت نفس اللون ستان يبقى حلو قوي ما شاء الله. شايفين الستان ده؟ ده الستان الخفيف. بكام الستان؟ خمسة. ستان بكام يا عبد الله؟ عبد الله ستان بكام؟ لو عجبكم الفيديو ما تنسونوش باللايك والشير. لأول مرة تشوفي قناتي اشتركي فيها وفعلي زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. وان شاء الله الاسبوع جاي هصور لكم عندها تاني.